احتفلت حضارة بلد الغينيا برقصة مأكولاتها تقليدها عاداتها حب العيش اللي بميزها الشعب الطيب والجميل إلى لبنان من خلال سحر الخطيب اللي قصدت غينيا بأفريقيا، حيث أمضت شهر لتتعرف أكثر على هالبلد اللي استهواها، فنقلت حضارته إلى بلدها الأم وعرضت مجموعة من الصور اللي التقطتها واللي بتجسد الشعب الأفريقي بامتياز. أنا عملت هذا المعرض كرمال أعرف الناس اللبنانية عن الأفريقيين الجنينز، كيف نجتمع مع بعض من خلال الموسيقى، من خلال الرقص، من خلال الغنى. كمان حبيت أعرفنا على الأكل من الجنين لأنه كتير حار وبنشط كتير، والموسيقى الجنين كمان دايما بيستعملوها للتراديشن، للأعراس، للدفن، وليعبروا عن حالهم ويطلعوا الطاقة من جسمهم لأنه كتير حياتهم صعبة. وفي عادات وتقاليد ما بنعرفها نحن بينت معنا، وجوه كمان حلوة مع انه نحن بنشوفهم بغير نظرة، هي شافتهم بنظرة فريندلي أكتر كعائلة انتراكشن بيناتهم. ما نحن بلبنان يمكن ما بنقشعها هيدي لهيدا التيب من الناس اللي هن السود. أول شيء بفرجي اللبنانية شيء جديد، مع إنه أفريقيا بيعرفوها بس يمكن علاقتهم بأفريقيا شوي كانت علاقة مختلفة. بقى هلا بيشوفوا الفن وفن كتير حلو، وبيشوفوا إنه الشعب الأسود ممكن يعطينا كتير أشياء حلوة غير اللي بنشوفها يمكن كل يوم، إنه خاصة بلبنان معودين إنه الخدم بيكونوا من لون معين. بقى خلينا نغير هالنظرة شوي. أنا رايحة أفريقيا كذا مرة، مشان هيك صرت كثير مهتم بالحضارة الأفريقية، ومرة كثير حلو يلي ولا مرة رايح لهونيك بشوف صور كتير حلوة، الألوان حلوة، التصوير حلو كتير، بسمع موسيقى كتير حلوة، صرت أعزف أنا، والموسيقى بالصور كتير طيبة بعدنا ناطرينها. Sights and Sounds of غينيا هو معرض سحر الخطيب الجديد اللي تضمن سلسلة صور فوتوغرافية عن هالبلد العريق، بالإضافة لعرض فيلم وثائقي مصور عن البلد وعن طريقة رقصهم وموسيقتهم المرتكزة على الإيقاع السريع والمتناسق. وهالموسيقى ضلت جذور يعني اذا بتقولي القلب الافريقي اللي بعدين طلع من افريقيا ودخل بكثير انواع الموسيقى مثل جاز، لاتن ميوزك. بحب الرقص، بحب انه كثير بيعملوا اكسبريشن بجسمهم، بيرقصوا، بيحبوا الريتم. اللي حبيته بالصور انه عم تشوفوا انه عم بيعيشوا ومبسوطين، انه هاي تراثهم. What's interesting about this is people who went there got to know the culture, the music, the way they dance, and so they developed a similar identity with one another. Really excellent. I like seeing this. I wasn't actually aware of the culture, the different types of dances they do. It's really cool. فكرة مهضومة أن نفوت كلتشر جديد على لبنان، هيك العالم بصيروا ما to focus on politics، هيك we introduce a new culture بنتعلم من بعض والحضارة. So I hope أنه it picks up وتصير القصة serious ونفتح هيدا الكونكشن بين البلاد. بزيكو هاوس بمنطقة الصنايع وبدعوة من سحر الخطيب انفتحت الحدود على بعضها لتتحول الكرة الأرضية إلى بلد واحد، تجتمع الشعوب ويتحول الغريب إلى صديق بمعرض مستمر لغاية 14 حزيران.